المجيد. تحياتي علي المجيد يا خمرة معتقة وطلي جديدي. الله يا خفقة بقلب لبنان وحنانه، ويا فجري الأبيض وليل بيدي. تحياتي علي المجيد يا خمرة معتقة وصورة جديدة، يا خفقة بقلب لبنان وحنانه، يا فجري الأبيض وليل بيدي. أمير الشعر شوقي ابعن فوانه، فيكي شاد مملكته العتيدة، وبهالملقى العظيم ومهرجانه إله الشعر بو اسماعيل جاي فيكي دوب بعيونه قصيدي. ويا لبنان اللي عليك الحب صلى الدنيا، لولا وجودك صفر إلا ترابك تبر وحجارك كريمي، وشموخ الأرز عجبالك تجلى. يا لبنان اللي عليك المجد صلى الدنيا، لو ما وجودك صفر إلا ترابك تبر وحجارك كريمي، وجمال الأرز عجبالك تجلى. وإذا الله بكلمة وكبر قيمة كون كون عنه ما تخلى، ضروري تكون هالكلمة العظيمة هي اسم لبنان وجماله اللي فيها كون التكوين الله. والقلعة الوعي المجد وسكنها، والقلعة الوعي المجد وسكنها، وطلع معظم ملوك الفكر منها. بيسور السياسي والقداسي ومواقف خبر التاريخ عنها. والقلعة الوعي المجد وسكنها، والقلعة الوعي المجد وسكنها، بمواقف خبر التاريخ عنها. بيسور السياسي والقداسي طلع معظم ملوك الفكر منها. بيسور الما في انسان ناسي الله كيف بالنخوة عجنها، واكبر من الدهر بظرف قاسي كانت عند ما الدهر امتحنا. ولأنه الست نهلة بالحماسي بنت بيسور والبيت الحضنها، تحياتي لها حملتن عراسي لأنها جوهرة غالي ثمنها، ولأنها لعبت الدور الأساسي بمنصب عندها حقوق وضمنها، وأكبر من المنصب والكراسي ضميري هون أسرار وعلنها. يا ريتو مطرح رجال السياسي بتجي ستات أكبر من زمنها، مثل الست نهلة بالفراسي. أيوة. وطنها بعد الله بالمحبة وقبل ولادها خدمة وطنها. حلو حلو. الله كيف بالنخوة عجنها، وأكبر من الدهر بظرف قاسي كانت عند ما الدهر امتحنها. ولأنه الست نهلة بالحماسي بنت بيسور والبيت الحضنها، وأكبر من المنصب والكراسي ضميري هون أسراره علنها. يا ريته مطرح رجال السياسي بتجي ستات أكبر من زمنها مثل الست نهلة بالفراسي. البعد الله الوطنها، بعد الله بالمحبة وقبل ولادها خدمة وطنها. ايوه. وقالوا لي ناس يا لجي غميقة، قالوا لي ناس يا لجي غميقة، قليل زهور شعرك بالحديقة، وبقلبك سر وبوجهك علامي كأنك نار وبصدرك حريقة. قالوا لي ناس يا لجي غميقة، قليل زور شعرك بالحديقة، وبقلبك سر وبوجهك علامي كأنك تلج وبصدرك حريقة. قلت مزبوط والحج بكلامي، بغيب شهور وببين دقيقة، مش كل يوم بالكون النظامي بتطلع ليلة القدر العريقة. حلو. قلت مزبوط والصدق بكلامي، بغيب شهور وببين دقيقة، مش كل يوم بالكون النظامي بتطلع ليلة القدر العريقة. الحقيقة بعد ثورة انتقامي صرت ارتاح للخطوة الرشيقة، بعد ما شفت عالشاشة امامي كيف مغيرة نفوس الخليقة، بألف وجه ألف لون وإقامي، وما عدل الصدق حجة ولا وثيقة، ما عدل الصدق حجة ولا وثيقة، وكذب الناس ملح الاستقامة، كذب الناس ملح الاستقامة، ساعة مزيفة ساعة صديقة، وشعب مجد ع اجرين الزعامي، وزعامي عالشعب عملت طبيقة، وعدالة محكمة فينا الحرامي، وحرامي بالنهب ايده طليقة. حلو. الحقيقة بعد ثورة انتقامي صرت ارتاح للخطوة الرشيقة، بعد ما شفت عالشاشة أمامي كيف مغجرة نفوس الخليقة، بألف وجه وألف لون وإقامي، وما عدل الصدق حجة ولا وثيقة، وكذب الناس ملح الاستقامة، ساعة مزيفة ساعة صديقة، وشعب مجد ع اجرين الزعامي، وزعامي عالشعب عملت طبيقة، وعدالة محكمة فينا الحرامي، وحرامي بالنهب ايده طليقة. طيب طيب. وبجو الهرطقة وكبر الاسامي وغياب الوعي وحضور الموسيقى، ما عدلوا الشعر دور ومجد سامي، وصارت مزعجي الكلمة الرقيقة. لهالأسباب فكرت بشهامي، ما بين غير بظروف الدقيقة، ما بدي ذل شمخة احترامي، ولا بين الناس امشي بهالطريقة، ولكن قد ما يقيموا القيامي لا بستسلم ولا بوقع بضيقة، ولا تخاف. على شمخة مقامي، لأنه ابعن فوالي روح الله وباسمي نور من شمس الحقيقة. طيب طيب طيب. أوف أوف، وإذا في ناس ما بيناصروني، لعيونك. وإذا في ناس ما بيناصروني، وإذا في كتار ما بيأيدوني، أنا عارف بتحليل القضايا لأني حر عم بيحاربوني. إذا في كتار ما بيناصروني، وإذا في ناس ما بيأيدوني، أنا عارف بتحليل القضايا لأني حر ما بيناصروني. مش تقصير مني بالعطايا، وأنا سيف الكرم بيلقبوني، بس العاش عطهر النوايا ما فيه من الشواذ يجيب مودي. حلو. طيب. أنا الواجب مع كفوف السخايا، المعاد للضيوف يقدموني. أنا الحب الحقيقي بالحنايا، المعاد كيف حالك يسألوني. أنا قمح المربع بالزوايا، المعاد في وطننا يزرعوني. أنا النخوي المع نفوس الأبايا، المعاد من العوايد يحسبوني. أنا علم الكفاءة بالزكايا، البكرة الواسطة عم يبدلوني. أنا روح الأماني بالوفايا، المعاد بالنفوس يكرموني. أنا بأشرف مزايا من الوصايا، عشت بين الوفايا القدروني. ومع الناس اللي بجلوا هالمزايا، كل ما ذكرهن ينجاب بكبر، وكل ما يطلبوني بيوجدوني. طيب حلو. طيب. وقلت يا الياس ع منبر بوفادي. حلو. وقلت يا الياس ع منبر بوفادي، اتذكر شو كنت حسون شادي. وحتى يقيعدك محمود حدو يا ممتشت شك عاليادي. قلت يا الياس ع منبر بوفادي، اتذكر شو كنت حسون شادي. وحتى يقيعدك محمود حدو يا ممتشت شك عهالايادي. طيب. ويا انصار الشعر لا تستعدوا عحفلي وضعها فوق الإرادي. طيب. لأنه الياس مش خصمي بعدو، بعدو عالتحدي ظهر النادي. لا معتادي عحمل السيف يدو، ولا مدعتك على المنبر زيادي، ولا بالفلسفي ثيابي عقدته، ولا سكران عسباع البوادي. يا أنصار الشعر لا تستعدوا عحفل وضعها فوق الإرادي، لأنه الياس مش خصمي ابعدوا، بعدوا عالتحدي ظهر نادي. لا معتادي عحمل السيف يدو، ولا اندعتك على المنبر زيادي، ولا بالفلسفة ثيابي عقدت، ولا سكران عسباع البوادي. طيب. أنا الياس بجوادي الكل تشدو عخدتو، بكل دعس حفرت وادي. حلو. وكنت اليوم بتمنى عخدو تضل معلمي دعسة جوادي. زهير قنطار هو هيك بدو، هو المخلص اللي بالفضل بادي. طلب مني طلب ما قدرت ردو، لأني عليه بولادي ما ببخل إذا بيختار واحد من ولادي. طيب يا ابو فادي. اوف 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 اوف. قلت يا الياس مش ابن المعرة. قلت يا الياس مش ابن المعرة، انت من الوحي الابن المعرة، وانا نور الشمس بوسي ع خدي وجمال الشعر عجبيني تمرة. لك انا مش انت بدي، كان بدي من اللي بدق راسهم بالمجرة، دقلهم كيف بيكون التحدي، ومن مخلي من رصيدهم دقل ضرة. انا مش انت بدي، كان بدي من اللي بدق راسهم بالمجرة، دقلهم كيف بيكون التحدي، ومخلي من رصيدهم دقل ضرة. 1000 مرة انت واقع بيدي وقلت لك، وألف مرة قلت بنفوس حرة. قلت يا الياس، قلت ما فيك يا عشب المندي تجاري السندياني المستقرة، وما زالك عم تعربش كل مدي وعم بتوقع بصورة مستمرة. ضلك كل مدي نزال ضدي، ومثل ما أكلت أول كف بدك ذات الكف تاكل كل مرة. أنا كل شي لي بعرش الغناني، أنا كل شي إلي بعرش الغناني، بكبر مواقف الساحة ملاني، لا زندي تغير ولا السيف خطير، ولا من الموت كان يشفى الحصاني. أنا كل شي إلي بعرش الغناني، وبكبر مواقف الساحة ملاني، لا زندي اتغير ولا السيف خطير، ولا من الموت كان يشفى الحصاني. انتبه يا الياس عاسيدك ما تكبر، انا تاني عملتك بالمكاني، واذا من الكون كله صرت اكبر ما فيك تكون حدي غير تاني. الله الله الله. انتبه يا الياس عسيدك ما تكبر، انا تاني عملتك بالمكاني، واذا من الكون كله صرت اكبر ما فيك تكون حدي غير تاني. ويا انصار الشعر عكل منبر اشهدوا على جدي وعشعري وعزماني، اذا العليق بيصفي صنوبر، واذا بتصير شوك السندياني، واذا بيمرق جبل في خرم ميبر، واذا بتصير الخياني اماني، واذا على الام، اذا على الام، اذا على الطفل قلب الام حجر، واذا بتقوى على القوة الجباني، واذا ملح البحر بيصير سكر، واذا قديس بيصير الاناني. انا معقول ضد الياس اخسر، لانه على المنابر غير الله ما بيذل شبخة عين فواني. الله.